Énergie. Tous les matins de 7h à midi, c'est le Morning Energy avec Hotman. صباحنا فرحانين بزاف justement et vous étiez très nombreux, on a reçu pas mal de messages باش تكون معنا في المورنينغ انرجي مع toute l'équipe. Fatih Jamali, صباح النور. صباح الخير. Comment ça va? صافا الحمد لله وانتوما؟ bah super, احنا بخير وعلى خير. انا حاسدك بزاف علاش؟ حيت البارح عيطت لك في التليفون عيطت لها مع داك لو كو دو جو مع ميدي 15 زيد شويه 13h باش تقول لي الو زعما داك وي شكون معايا تسمع صافا اي كانت ناعسه كنتي ناعسه مرتاحه مع راسك ايوا راه كان جو بروفيت حيت جو تورن با وعارفه راسي السيمانه الجايه كتسناني الخمسة الصباح دونك دابا كندير الغيزيرف ديال اكزاكتومون بس سوبر. مرحبا بك فاتي جمالي معنا لاول مره في انرجي ماروك اي حنا فرحانين عرفتي اول مره ماشي اول مره بس جوستومون اول مره ستوديو كيعمر بزاف الزبير قبيله جا الصباح قلت لها معنا فاتي جمالي قال لي وي راه جي فيو لافيش يبقى لي مو شو فان دو فاتي اي مو جو لا تروف بيل مو سي سلا قال لي وي نسلم عليك ما قال لي سلم اليد جا لها السلام عليكم mais c'est incroyable. مرحبا بك اليوم on va parler sur pas mal de choses, on va retracer ton parcours et bien évidemment ولينا كنشوف فاتي جمالي حاضره بقوه حاضره justement que ce soit les séries ou les films ou les téléfilms marocains. كانت عندك واحد التجربه justement في تركيا ولكن اللي ما كنعرفوش بزاف سي كو فاتي جمالي من اين مدينه انت؟ شنو الاصل ديالك؟ من كازا رباط منين؟ انا كازاويه مي لوريجين شلحه. Ok, d'accord. Donc installé في Casa depuis très longtemps? Oui, né à Casa, mes parents aussi. قريتي في كازا هنايا؟ Ouais. اين بلاصه في كازا؟ اين بلاصه انا بنت هنا. داكور ما قريبه الراديو؟ لا انا تزاديت هنايا. اوكي في انفا وكبرت في انفا وهادشي. سوبر مي دابا ما كنسكنش هنا كنسكن في بلاصه اخرى. اوكي. المهم بغيتي نعطيك لا بلاش لا شي كادو شي حاجه. با دو برو كادو نصيفطو على راسنا لا يكونوا يمشيو. وي قريت جوست ا كوتي اوسي في ليسي ولاده. داكور. وصافي. عندك دو فخير؟ وي فوالا كانوا صحاب كانوا انت لا بوتيت في الدار؟ شوي في النص في الوسط. اوكي. لي فخير كيف كانوا يتعاملوا معكم؟ زعما داك لو غران فخير صعيب بزاف اوتوريتير ولا لا نورمال بحال اوكي زعما ما عرفتش ريلاسيون عاديه ما كاين لا ما عندناش هادشي. سوبر. الوغ فاتي جمالي ميس افريكا en 2013 ميس عرب en 2014 كيف جات هاد ليدي باش انك جوستومون تشاركي في هاد مسابقه الجمال؟ جيم بيان مسابقه الجمال. هو ما جاتش ليدي. شوف دوبي توت بوتيت كنت ديما كنحلم كنشوف لي ميس وهادشي كنقول لا ما كرهت بغيت حتى انا نكون اوكي ميس جو ريبريزونت لو ماروك وهادشي. ومن بعد هذاك الشيء جا عندي بوحدو دونك ما قلبتش عليه مي اون فيت جا بوحدو وشاركت في المسابقه الاولى. اوكي دونك شاركت في المسابقه الاولى وهما اللي بروبوزاو عليا وهذا الشيء دونك شاركت. بي ابري جوست ابري هذيك الكومبيتيسيون الاولى en 2013 ميس افريكا سي سا 2013 دونك جوست ابري بداو كيعيطوا ليا بزاف حيت في الشهر كيكونوا في العالم كيكونوا واحد جوج ديال المسابقات ولا داكور. اوكي دونك بداو كيكونتاكتيوني بزاف واشاك فوا حتى كنسيني مع شي حد وكنقول ليه صافي جايه. اوكي وكنتراجع. والمسابقه اللي قلت انا بالنسبه لي غادي تقدر تفيدني والحمد لله فاتني هي مليحه العرب. اوكي en 2014 سي ان تيتر عرب. حيت الاخرين ميس اوروفيزيون دو جو نسي با كوا ميس جو نسي با كوا دو جو نسي با كوا. المهم قلت هادي ان تيتر عربي يقدر ينفعني اي افكتيفمون شاركت فيه والحمد لله. وشنو الفرق ما بين شنو مليحه العرب زعما الملحه والسر عليك؟ اكزاكتومون سي لو شارم بلوتو كو اوت شوز. اي لو شارم هو اللي مهم بزاف. شوف جيتي اوسي في لجنه التحكيم ديال ميس يوروب وورد في 2015. اكسلون. و جونغ جو سي شنو هما الحوايج اللي على اساسهم كنختاروا هذيك الميس. سي اون فيت الكاريزما حيت كيكونوا بزاف ملي كنكونوا جالسين كنشوف هذه زوينه وهذه كلهم زوينين. اكزاكتومون. مي سور لو بوديوم كاين وحده اللي كدوز ال ديجاج شي حاجه il passe pas inaperçu. C'est vrai. و لو شارم حسن من لا بوتي. C'est vrai. Quand tu trouves شي واحد اون في شارمونت راه ال ديجاج شي حاجه. تنقولوا حنا بالدارجه ديالنا راه باسله هذيك زينه باسل. كاين اللي مسراره وكاين اللي زوينه حروفها زوينين. سي فري. دونك السر حسن من الجمال الحروف وهذا الشيء. اكزاكتومون. اي بزاف
بزاف ديال الناس كيف ما قلتي بقى سور لو بوديوم ما كنقدروش حنا زعما الناس اللي ما تنكونوش في جوري ولا شي حاجه ما كنقدروش نفرقوا ما بين وحده وحده اخرى كيبانوا لنا كاملين زوينات. وي بحال دابا سور لي ريزو سوسيو بزاف ديال البنات ولا هذا كنشوفهم كنقولوا واو الي ترو بيل اي تو وملي كدوز حداك ما كتعرفهاش بورتون وحده اللي كتحقرها في لي فوتو هادشي كدوز حداك كتقول واو اكزاكتومون مع لي فيلتر دابا اللي ولاو ما كتعرفش لا بيرسون. ما انا وقعت ليا كنت نتلاقى مع واحد السيده صيفطت لي 2 3 فوتو وما دايرش بزاف لي فوتو ديالها في انستغرام عرفتي باش تلاقيت معها ما عرفتهاش سي نوت بيرسون كتقلب فينا يا سي اون اوتر بيرسون بس لا انا تنعيط لها تنقول لها فين تقول لي انا راه جو بورت دو روج واحد البنت قدامي لابسه لو روج بصح قلت لها زيد ديك باش نعرف هزات يديها اي سي ال اي سي با ال مي سي انكرويابل اي دونك دوكو سي فري كو هاد لي فيلتر هادو اي يا بلو دو ناتوريل في الحقيقه ما بقاش شي حاجه ناتوريل tout est fake و en fait هادشي ديال التكنولوجي زوين ولكن خرج علينا خرج على العالم كامل. اوكي اي جوستومون اللي ولينا كنشوفوا بزاف هاد لي تيتر اللي كثاروا ولينا كل مره كان ملكه الجمال ملكه الجمال ديال البلاصه الفلانيه كل شهر ولا كل 3 شهور ولا كل عام عندنا تقريبا بزاف ديال لي تيتر. انا بيرسونيلمون كون جيت في هذا الوقت اللي كاينين هادشي بزاف ما تشاركيش باسكو ما غاديش يزيدني بالعكس غادي يهبطني بس سي صا هادشي اللي كيوقع دابا ما كينفعش en fait so what. Ouais, c'est vrai plus de crédibilité et ben voilà donc justement que كل مره ولا كل شهر تندخل انستغرام كنلقى شي وحده مصوره بديك لو كومون ابيل سا داك لو تيتر بون اللي يكونوا معلقين في الجنب تنقول مي ملكه جو سي با سفيره الموضه سفيره هذه سفيره الجمال. جي اون بيتيت كيسيون دابا بغيت نعرف زعما اي سو باز سور كوا زعما في هادشي ديال لي ميس اي تو حيت ريم بغات تشارك فهمتي انا بغيت نشارك ما تجيش مي بيان سور كو سي بيان سور. شوف هو اول حاجه خاص يكون عندك طول معين هادشي في مسابقات عالميه خاص يكون عندك طول معين. انا حيدت فوالا ووزن معين اوسي حيدت عاود عرفتي فاتي جمالي بدات لها هذوك لي 2 بوين اللي ما عندهاش هي لا بصح هادو هما لي كريتير اللي كنعرف انا ولا على اساسهم شاركت و بي ابري مستوى دراسي معين وصافي كولتور جينيرال حتى هي اكزاكتومون حيت من قبل قبل ملي كيصيفطوا لك وهادشي كيصيفطوا لك بزاف ديال لي كيسيون كيشوفوا من لي ريبونس ديالك كيفاش كومون تو بونس داكور اوكي مثلا غادي يقول لك هضر لي على القرعه كل واحد ولا فيزيون ديالو سي فري دونك سي ترو انتريسون تشوف الواحد كيفاش كيشوف القدام كيفاش كيفكر في الحوايج تو سا اي سور بلاص راه كوميم راه كندوز واحد 25 جور ديال لا كونكورونس ديال السم وديال هذاك الشيء الانكرويابل فريمون والسم ديال البنات بيناتهم وي ملي كتشوف 10 ولا 15 البنت مجموعين في بلاصه وحده كيدوزوا وحنا كنا من 45 دوله في العالم اون بلوس كل بلاد عنده السم ديالو فهمتيني. واحد المره كنت غادي ندابز مع واحد الروسيه ما حنايا المغاربه حارين ورواس واحد قال لنا ما كتعرفوش وفي البلاطو عرفتي في البلاطو في هذا كنا كنديروا لي ريبيتيسيون وما نعاودش كنت غادي نريش سي با واش كتخيلوا معايا فاتي جمالي كدابز افيك لا فوا زعما لا فوا دوس و غادي نريش. دابا هذه هي المشكله انا عندي ليكستريم انا هاديه بزاف وكنجمع ما كنغياجيش تقدر دير ليا شي حاجه ونسكت وتعاود دير ليا حاجه اخرى وندوز نقول لا صافي صبري ولكن ملي كتفرقعي بنوبه وحده فاتك دابزتي شي مدابزه خايبه بزاف هذوك المدابزات ديال الترياج كيف ما قلتي ما دابزت فاش كنت في الليزي داك المدابزات الخايبين. شوف شي وحده كانت كتحكي ليا وصافي وتعصبت وانا نمشي لها اجي لهنايا اجي bah c'est super et puis donc justement ملي كتشارك في هاد مسابقات الجمال كومون كيف كنقولوا ليهم et donc كل ملي كتربحي لو تيتر كتكون عندك اون ميسيون في الاخر خاص هاد لا ميسيون هادي خاصك تكوني انت واحد لو موديل بالنسبه للناس اللي غيتبعوك في لي ريزو سوسيو ولا حتى في الحياه العاديه. شنو لا ميسيون ديال فاتي جمالي؟ انا كانت دور العجزه حيت كانوا من ديما وباقي كيدرني خاطري فاش كنتمشى في الزنقه وكنلقى شي مرا كبيره جالسه في الزنقه وكتطلب ولا كنسمع ولا كنمشي لدور العجزه وكنلقى مرا عندها 7 ديال الاولاد ومليوحه في دار العجزه وكتقول سي فري سي مالورو هذا الشيء حنا فين عايشين. فكانت هذه هي لا ميسيون ديالي وصافي ومن بعد
كتبقى دير اعمال خيريه وتمشي لدي زوندغوا وتعرف الناس راه كاين هاد البلاصه. ملي كنمشيو حنا راه اون مونطخ با شنو كنشريو ولا شنو كنديو ليهم، كنوريو هذيك البلاصه باش الناس يجيو حتى هما يساعدوا دوك الناس اللي تما. فوالا سا ماريف باقي كتوقع ليا دي فوا كندوز من حدا شي اسوسياسيون ولا كنمشي نشوفهم ولا هذا كنصور لاسوسياسيون باش الناس راه تقدر. حنا كنساو شوف في هذه الحياه الخدمه والمشاغل واخديننا. يقدر تكون اسوسياسيون راه حدانا هنايا في الدوره وحنا ما عارفينهاش، ولكن ملي كتعرفها حداك تقدر تكون انت دايز غادي خدمتك تقول اجي ندوز اليوم هادي عندي با مال دو فوا باغ اكزومبل. ملي كنبغي نقص حوايجي وهذا الشيء كاع الناس عندهم حوايج، كاع الناس كيشريو حوايج، ولكن الناس اللي محتاجين مثلا هذوك اللي ما عندهمش في خيريات. انا شوف كنحماق على الستيل ديالك وما كرهش نديرو نوري نمشي بيع وشريه جيب لنا هذاك الحوايج هذوك الحوايج. اي دونك من الحاجات الزوينين فاتي جمالي اي كو فرانشمون ما je t'applaudis, c'est que تكلفتي بون في جو كخوا في سوريا. سي سا هي عايشه في لبنان مي سوريا. اوكي. وعائلتها عايشين في لبنان وهذا الشيء دونك باقي دابا مكلفه بها. وي اوكي. افري دير صافي شحال هادي ما مشيت للبنان و زعما سان في مال او كور مي فيو كو واخده بالخدمه وهذا الشيء مي باقا اون كونتاكت معاها. اكسيلون. باش ديري شي خير انا قدامك فهمتيني. مرحبا بون يا با دو بو سي سا فهمتيني سي سا. بون لي زامي حنا باقيين معكم مباشره فيا لابليكاسيون انرجي ماروك. اون اتون فوز ابل 0522 88 90 90 الصباح معنا فاتي جمالي. كومون سافا كنتي مزيان مرتاحه؟ وي فطرتي مزيان؟ ماشي مزيان كنفطر شويه. شنو فطور؟ اوكي دونك شنو هو الفطور انت نورمالمون ملي كتفيقي شنو هو الفطور اللي كتشها فاتي جمالي الصباح؟ حتى انا ملي كنفيق اصعب حاجه عندي هي الفطور حيت ما كنقدرش ناكل دونك واخا تفيقي زعما حتى 10 ولا 11 واخا ما عرفتش ما نقدرش نفيق وناكل. امبوسيبل. ندوق غير شي حاجه خفيفه غير كتنقبي. كنقب اكزاكتومون با سي سا. اي دونك جوستومون هضرنا في لا بروميير بارتي بانك جوستومون شاركتي في pas mal d'événements et donc du coup tu as le titre de Miss Afrique en 2013, Miss Arabe en 2014. كاع لي ماروكان جوستومون تعرفوا عليك دوبوي اي هادشي حليك البيبان بزاف ديال لي بروجي اي ما بيناتهم غادي نبداو جوستومون كنا شفناك مع راميز جلال اي سي ان بروجي دو اوف. سي انكرويابل. انا في الحقيقه حستك شويه ما نكذبش عليك نقول لك انا حست قلت ما كرهتش كنت معاه ماشي بلاصه مي معاه. شوف انا الحمد لله كنحمد الله حيت كنحس براسي جي دو لا شانس حيت ديما الحاجه اللي كتعجبني واللي كنحطها في راسي ميم با الحمد لله ميم با جو في با ديفور انا كنمشي ولا انا نطلب ولا انا نشوف هذا باش كتجي راسها كتجي عندي جونغ كي سوني تليفوني الناس ما كنعرفهمش وكتجيني الحاجه اللي عندي دونك الو فاتي جمالي فاتي جمالي لا اللي عيطوا لي مغاربه في الاول لا برود. مهم راميز البرنامج ديالو دوبي توجور ملي يلاه بدا ما عرفتش شحال من عام قبل. با وي. وانا كنتفرج فيه وكنقول واو سي امبرسيونون. كنقول ايماجين شي نهار نولي معروفه وراميز يدير ليا يدير ليا لو كو هادشي. وجات دار زمان وهما عيطوا ليا وخدمت معاه دونك انا جو سوي انا كنخاف بزاف شوي كلوستروفوب عندي بزاف ديال المخاوف ديال الخطر وهذا الشيء مي فاش دخلت وشفتهم عرفتي من الداخل كنت رعد. دونك جوستومون مغاربه عيطوا لك ابخي مشيتي سي كونفيدونسيال وتي كنقول لها غير قولي لي اشنا هو البرنامج حيت كنت غادي نسافر. المهم انا معروفه كنخدم كنلقى فرصه كنهرب بس بيان. قلت لها شوفي قولي ما مقدراتش تقولي قالت لي سي كونفيدونسيال حتى تجي سور بلاص وهذا الشيء. طلعت لهذا الاوتيل كنزي تحل في لو 26 ايتاج كيبان ليا داكشي كلشي كيتصايب الارض فيها البلاستيك وهادشي ما فهمتي والو. كيبان ليا راميز داز من حدايا عرفتي ديك ديال نو رياكشن انا ما كنبينش زعما شوف الداخل عشرة نايضه داخل وانا راه كنقول ناري شو هادشي راميز وبرا شنو انا ديجا عندي نو رياكشن عاد الا درتها خلاص
وصافي وفاش كنا اون ريونيون كيقول لي واش انت متاكده تقدري ديري هادشي وانا اونفون دو موا كنقول دري فاتي راه ما تقدريش ديري هادشي وديجا انا كلوستروفوب وجو سي كو ملي غادي ندخل غادي نسد هذاك الباب ولا سديت هذاك الباب ما نقدرش نحلو ما فاش بواني وي وانا كلوستروفوب كنقول لهم كيفاش نديروا العافيه وما عرفت شنو وكنقول لهم بيان سور وانا كنقول او فون دو موا كنقول لا ما يمكنش حاجه اللي كنت كنحل بها وجات عندي وغادي نقول لها لا بيان سور كو نو وصافي اي راميز قال كي كان لو كونتاكت فيه العياقه ظريف Non, il est trop sympa, Blax, on est amis, il est trop sympa. C'est le même délire, حماقه زعما بداك اللي كنشوفو في لونتين بحال اللي كنشوفو في Exactement, il est so funny. C'est un personnage incroyable. واللي عجبني فيهم ليكيب كامله سي كو كتشوف عندهم واحد الحب ديال داكشي اللي كيديروا انكرويابل وانت كنشوفوا في الريزولتا فينال حيت بان جوستومون ولا يمكن ما عرفتش ولا يمكن عندهم الفلوس بزاف حيت ملي كتكون كتخلص مزيان شديتي الفلوس بزاف فاتي الحمد لله وي مزيان ان كاشي مزيان وي كاشي مزيان الحمد لله عرفتي شحال خاصني والله الا خاصني شحال تنقلب خليني شحال بغيتي نو مي سي سوبر اي ابري شحال كنتو كتسجلوا من حلقه في النهار كنا كنسجلوا جوج En plus, jauge, donc ça demande. وكاينه حلقه اللي ما درتهاش حيت سخفت. ما شنو حيت هذيك لا شومبر قد هنايا. اوكي. وهذيك العافيه وهادشي كينقص الاكسجين. داكور. دونك واش العافيه ديال بصح ولا ديال العافيه ديال بصح. ديال بصح هذه؟ ديال بصح. انا كيسحب لي داك العافيه زعما ديال لي سيرك جو سي با زعما ديال بلاني لا العافيه ديال بصح دونك كتحسوا بالسخونيه وكان خطر اونكور اللي عرفتو من بعد قالوا لي راميز قلت لي ناري كاع هادشي خبيتي علينا قالوا ليه هذوك ليكيب هذوك لي زونغلي اللي مكلفين بهذا الشيء قالوا عندنا واحد كيلكو مينوت سي اون ديباس هذوك لي كيلكو مينوت يقدر تفرقع داك الدجاج ويطير دونك تو تي كالكولي ما خاصهمش يديباسي واحد واو انكرويابل علاش انا كنحييهم اللي عندهم هاد القدره باش يديروا شي حاجه اللي فريمون دقيقه واو وينجحوا فيها فريمون راه سي با سي انكرويابل شكون هما لي زارتيست اللي كما زعما اللي تخلعوا بزاف حيت كاع لي زارتيست عرب كاملين دازو اللي معروفين بزاف سمير بن سعيد ما تخلعاتش بزاف تخلعات بزاف وهذا الشيء راغب علامه راغب علامه تخلع ولكن كان كيكونترولي شويه لا سيتواسيون حيت هو كيبغي يبقى فهمتيني ديما بوغوس فهمتيني واحد ملحن جو بونس سميتو عمرو مصطفى ولا اوكي هذاك اللي خلعني حيت بغى يضربني انا كنكب الماء جونغ انا خايفه وكنكب الماء على العافيه وكيقول لها ما تدلعيش معايا اي سي فري هنا خاص تكون عندك واحد لا رياكسيون خاصك انت تبيني راسك خاصك تمثلي خاصني نمثلو خاصني نتلح عليه ونبرزطو وكلشي حيت ديجا بعد الخلعه كتبدا من ملي كتعرفي بان لا ولكن انا لو بيغ اللي كان عندي سي كو انا كنت كنحاور الضيف حيت انا زعما جورناليست وجايه كان مذيعه وهادشي كندير معاه استجواب وهادشي كنسولو وانا كنسولو وراميز كيقول هذاك الشيء اللي كيضحك في لوغيات ايماجينا تسمع واحد كيقتلك بالضحك وانت كتهضر سيريو وعاد مخلوع كتعرف بان واحد شويه راه غتشعل العافيه سي با بوسيبل وكنعرفوا بان راميز قال لا شي راه ماشي غضحك اي سورتو الهضره ديالو الطريقه ديال الهضره ديالو اي دونك دوكو سي فري كو كانت اكسبيريونس واعره بزاف سا دوني واحد لا فيزيبيليتي نون سولمون في المغرب ولكن في لو موند عرب اي الا قارناها مع الكاميرا الخفيه ديال المغاربه شنو بان لك فاتي جمالي بلا ما نتعصب شنو بان لك خليني جالسه معاك اي ميز ابار سا جوستومون دونك شاركتي في بزاف ديال المسلسلات اي ولينا كنشوفوك وليتي حاضره دابا اي سي بيان اي ما نكذبش عليك بون انا جي في اون فورماسيون داكتور جو سوي لوريا دو ليزاداك اي برافو عليك عندك واحد اون سيغتان سونسيبيليتي في التمثيل ديالك اي واحد لا سانسيريتي اللي كنحسوا بها كونتريرمون لبزاف ديال الناس اللي سي فري كانوا في واحد ان دومين واحد اخر اليوم ولاو كيمثلوا كاين اللي مزيان كاين اللي شويه كاين اللي ما مزيانش ولكن فرانشمون زعما اي سيريوزمون فاتي جمالي مو شوي فان دو سكو تو في سورتو في لاكتينغ كنحسوا بواحد المصداقيه واحد لا سانسيريتي في الدور ديالك واش تو بريبار لو رول عندك شي طريقه اون تكنيك باش توجدي لو رول ولا كومون تو في En fait, le rôle انت قاري في ليزادك وكتعرف يمكن احسن مني
راه كان بريباري بارابور كيفاش كيشوفوا لي بيرسوناج اللي معاه اكزاكتومون وبزاف د الحوايج ومنين جا هذاك السيد وفين كبر ومع من كبر وبزاف ديال لي بتي ديتاي وي سي فري لاتيتود ديالو النفسيه ديالو اي كلشي اكزاكتومون ودرت ادوار اللي بعيده عليا درت خدامه درت بنت شعبيه مؤخرا في قلوب لا لو رول ديال قلوب تائهه حتى هو وقلوب تائهه هذه كنت طبيبه بعد كيوقع لها اكسيدون كتولي هانديكابي وهذا الشيء لا سي سا اي سورتو الواحد ملي كيلعب ان بيرسوناج اللي ما كيشبهش ليش بزاف انا جادور سي سا هذا هو لو فري ديفي انا ما نقدرش نمثل شي شخصيه كتشبه ليا ما تجيني وي حتى ميم الناس اللي غيتفرجوا فيك تيقولوا بون بحال رافاتي جمالي اللي كنعرفوها واللي كنشوفوها في لي فيديو ديالها سي لا ميم اي نون خاص يكون واحد الاجتهاد في لو كوتي ديال لي بيرسوناج ريم tu as une question par rapport la Miss Algérie exactement alors Miss Algérie elle a fait le buzz sur internet et بزاف ديال الناس هضروا عليها j'aimerais bien avoir votre avis vu que انت كنتي ميس Chérim, bonjour, j'aimerais bien avoir votre avis. Alors, Madame Fatih Jamali, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Alors. Les critiques, incroyable. شوف ناس تافهين ناس كيشوفوا غير القشور ناس مالوغوزمون راه قلت لك ولينا في واحد العصر اللي الناس تابعين غير الخوال الخاوي والبنت زوينه يمكن ما ساعداش لحد هذيك النهار في لا فينال يمكن elle était pas bien coiffée ولا حتى المكياج كان خارج وهذا ماشي الذنب ديالها باسكو ماشي الذنب ديالها وان بلوس زين الجوهر شحال من واحد كنشوفوه هو وكيجلس معنا ما كنقدروش ندوزو معاه حتى 2 سكوند اكزاكتومون ولكن ملي كتكون مشارك جوستومون في واحد المسابقه ديال الجمال كما راه كدوز من بزاف ديال المراحل باش توصل لهذيك البلاصه اي اون بلوس ملكه الجمال راه ماشي غير جمال لو فيزيك سي تو اكزاكتومون سي بزاف ديال الحوايج اي انا اللي وانا بور موا الي بيل انا جادور سا بوتي الي بيل تبارك الله عليها انا بالنسبه لي واحد الحاجه اللي خاصهم ضروري يحدوا معاها هي ملي كيساليو هاد جوستومون هاد لا كومبيتيسيون هادي هذيك لا فوتو فينال اللي غادي تخرج اللي غادي تبوبليا في لي ماغازين وداكشي خاص تكون فوتو مزيانه حيت بعد نوبه تخاد اون فوتو بالزربه اي جو سي با يمكن ماشي مع بروفيل اللي مزيان ولا احنا ديجا العرب باردون قطعتك احنا اون اكسبت با فاسيلمون الناس اي واحد كيبان خاصنا ندمروه حتى كيدوز شحال ديال الوقت عاد كنبداو نتقبلوه عندك الاعداء في الميليو ارتستيك ماروكان فاتي جمالي كيفاش الناس اللي جو سي با اللي ما كترتاحيش ليهم ولا دي فوا كتسمعي دي بروي دو كولوار كيهضروا فيك ولا داكشي كاينين بزاف المحسدات ما عرفتش ماشي محسدات ولكن جو بونس كي سون با كونسونطري على راسهم اوكي وديما حاضين مع عندك يديروا شي حاجه احسن منها ما تيخينش في راسهم وي ملي كتكون دايها في راسك وفي شغالك وفي حياتك ما اوكي انا بعدا ما كنلقاش حتى الوقت فين نحك راسي كتقري لي كومونتير اللي في لي ريزو سوسيو ولا ما كنقراش بزاف مي سا ماريف دي فوا اللي كنقرا وصافي كيبقى فيك الحال ملي كتقراي شي كومونتير اللي ماشي حتى تما حيت كاينين صحاب الحسنات فهمتيني اللي هو بعد حيت حتى من قبل زعما حتى كنقرا دي كومونتير ماشي ليا الناس اخرين الفنانات اخرين وصافي شوف انا كنحترم كاع لي ستيل وكنحترم الخليقه ديال الله وصافي والناس اذواق وما يمكنش انت تبغي تشوفني دابا انت تخيلني تبغي تشوفني في واحد فاتي جمالي تبغي تهضر هكا وتلبس هكا هي غادي تبغي تشوفني كنلبس اوترومون واحد الطريقه واحده اخرى ما يمكنش حنا نرضيو كاع الناس حنا عايشين لينا بي ابخي الناس كتاكسبتيك ولا كتفهمك ولا ما كتبغيكش كاع وكتهنيك باسكو جو سي عرفتي انا عطيتك هذا السؤال ديال لي كومونتير باسكو moi je sais tu es très sensible ouais et tu es sensible d'une sensibilité incroyable et الواحد ملي تيكون sensible تيبقى فيه الحال بعد النوبه تيقول علاش انا جو في با مال ديفور كنحاول نجتهد كنحاول جو سي با الواحد يجتهد في الحياه ديالو يا ابري كيجي واحد كيكتب لك ان كومونتير باش يهرسك لو مورال ديالك اي با فوالا اي دونك اليوم جو سي كو بعد حمزه il va bien ouais il va très bien كلشي مزيان ouais c'est l'amour de ta vie فين هو لو تاتواج
il est là. شو كتبع فيه؟ The one and the only H. Et c'est Hamza, donc c'est. Ouais, c'est lui. Il va bien, le seul et l'unique. Ouais, alhamdoulilah, il va bien à l'école. Super, super. Et الحاجه اللي زوينه في فاتي جمالي سي كو سي فري كو في اي اكسبيريونس واحد كيعيش الحوايج الزوينين والخايبين. انت من داك النوع اللي تكوني كتعقلي على الحوايج الزوينين. جو سي كو كنتي في اون ريلاسيون كنتي مجوجه اي اللي شفت فيك واللي سمعت سي كو كتبقاي عاقله على الحوايج الزوينين باسكو جوستومون tu as vécu une relation مزيانه. Oui, شوف قلتيها انا جو سوي ترو سنسيبل. لو فيت لا تفكرت شي حاجه قد هكا خايبه اون جينيرال حنا الناس كاملين ملي كتفكر في السلبيات ديما كتولي مكتئب وحزين وانا ما عندي زهر وعلاش انا وقع لي هكا. مي اون جينيرال هذه هي الحياه، كلنا كيوقعوا لنا حوايج صعاب وخايبين وكلنا كيوقعوا لنا حوايج زوينين بزاف. دونك سني با لا بين نبقاو نضيعوا حياتنا وهذا الشيء في التفكير في شي حاجه خايبه. مي انا ديما كنفكر في الحوايج الزوينه وصافي. دونك اي اكسبيريونس عشتها كنطلع منها زوين. حتى هذاك الشيء المواقف الصعبه في حياتي انا اكثر حاجه كنحمد عليها الله هو هادوك المراحل اللي دوزتهم الصعيبه وتكرفست فيهم في حياتي. هادوك هما اكثر مراحل تكرفست بزاف وهادوك اكثر مراحل اللي كنحمد عليهم الله حيت حل عيني على بزاف د الحوايج، تعلمت بزاف د الحوايج وتقويت وعطاني الله واحد القوه اللي ما كتعرفش منين كتجي، وهما اللي خلاوني نوقف على رجلي بوحدي ونوصل لهذا الشيء اللي وصلت ليه وهذا راسي وولدي ومسؤوليات وهذا الشيء والحمد لله حققت ذاتي. فكنحمد الله على الحوايج الصعيبه حيت بصح كتنفعنا وحيت بصح كتقوينا وما نبقاوش نقولوا ديما علاش حنا كيوقع لنا هذا الشيء. راه الله ملي كيبليك بشي حاجه خايبه ولا كيحرمك من شي انسان كتبغي راه ما فيهش خير. وديما الله عمر الله ما كيأذينا ولا غادي يعطينا شي حاجه اللي غادي تضرنا، مي ضروري غادي يجربنا وكيعطينا شي حوايج اللي تقوينا واللي تعلمنا ندافعوا على راسنا ونوقفوا على رجلينا ونكونوا قادين براسنا. بقى عندك سيكاتريس في القلب ديالك فرانشمون؟ الوغ سيكاتريس دو كوا كاينين بزاف ديال لي سيكاتريس بزاف ديال جوستومون ديال لا ريلاسيون اللي كنتي لا على مون اكس ماري لا، ولكن كاينين دوطخ سيكاتريس اللي بحالاش كاينين دي سيكاتريس اللي جداد وصعاب. بحالاش شي حاجه عندها علاقه مع لا فامي؟ نو. لونتوراج؟ شنو تبغي تقولي لحمزه دابا ان بوتي مو؟ سيغتيرمون غادي يقدر يسمعك دابا ولا يشوف لا فيديو ولا عرفتي من هنا لقدام دي زاني يقدر واحد الوقيته يشوف هاد لو باساج ديال سا مامون اللي في اي جوستومون في اي انترفيو الا كتكوني فيير دو لوي. شنو تبغي تقولي لحمزه؟ نبغي نقول ليه ما نقولي والو حيت هو حياتي هو كل شيء. دونك كنبغيه وكنحماق عليه ويا ربي تحفظوا ليا يا رب سيتو. هادشي اللي كنتمنى غير الله يحفظه. Bah c'est super, je sais que tu es sensible à Fatih Jamali. Bon, حنا باقيين معكم مباشرة justement via l'application Énergie Maroc et دموعك غالية Fatih Jamali. والله. Ça marche, j'attends vos appels les chéris. 025 88 90 90 دابا شوية. شنطن المطنطن Fatih Jamali. اوكي. غادي نعطيك دو بروبوزيسيون خصك تعزل ليا وحدة ما يمكنش تقول لي بجوج. من دابا شوية juste après David Guetta sur Énergie صباحكم مبروك. فاتي وصلت الوقت ديال الشنطن المطنطن فاتي جمال. عندي لك دو بروبوزيسيون. وي. تعطيني وحده. ما كاينش جوكر. ما كاين حتى شي حاجه. الشنطه المطنطن سبيسيال فاتي جمالي ميس عرب ولا ميس افريكا؟ اكتريس. ما بين هاد الجوج. اكتريس. جوستومون حيت غادي نجيو شكون هو لو تيتر اللي كتحسي به؟ ميس عرب ولا ميس عرب؟ لي كاب ولا سلام؟ حتى واحد فيهم؟ تيم با لي كاب؟ نو. اوكي. DJ Khaled
c'est un DJ international. Ouais. Ou là, DJ Van. DJ Khaled. Ok, DJ Khaled. Fatih ou la Fatem Zahra. Fatih. الغناء تمثيل. C'était le Chantal Mtantan spécial Fatih Jamali. Bravo Elik. C'était pas trop massar ولكن ouais. Bah voilà, donc voilà, donc tu préfères Miss Arabe, c'est ça? Ouais. Bah c'est super. OK, donc c'était le Chantal Mtantan et Kif Magoudé, comme le temps passe super vite. Merci beaucoup Fatih Jamali d'avoir répondu présent à notre invitation. دوزنا وقيته زوينه لكم وحتى انا دوزت وقت زوين وكنقول لكم برافو بور هادشي بور هاد ليميسيون. كي جاك الاستوديو هذا ما سولتكش؟ شوف مانيفيك واعر بزاف فريمون راه ما كايناش الشمس من احسن لي استوديو اللي شفت. ميرسي بوكو. ماشي في المغرب المغرب وبرا المغرب. En plus ça fait plaisir. Et كيف ما قلت لك اليوم ما كاينش الشميجه راه نورمالمون كتكون انا منوره لا سي سا بيان سور انت منوره تبا للتواضع. ميرسي بوكو فاتي جمالي. كاينين دوت بروجي ان شاء الله ان شاء الله عندي 3 لون ميتراج اللي غادي يخرجوا ان شاء الله هذا العام اي بي ابري عندي دو سيري في رمضان ان شاء الله. سوبر. ميرسي بوكو. ميرسي ريم. ميرسي خليل. ميرسي رضوان. et merci Sarah. حنا معكم مباشره jusqu'à 17h avec Sophia pour la playlist énergie. غتسمعوا les titres الواعرين بزاف. À lundi les amis. Bisous. De 7h à midi, c'est le Morning Energy avec Hotman.